التهاب الوتر المكلس. التهاب الوتر المكلس يمكن أن يحدث في أي مكان في جسمك، إلا أن المكان الأكثر شيوعاً للإصابة به هو أوتار الكفة المديرة، وخاصة وتر العضلة فوق الشوك. الكفة المديرة هي مجموعة من العضلات والأوتار توفر القوة والثباتية للجزء العلوي من الذراع والكتف. يحدث التهاب الوتر المكلس عندما تتراكم ترسبات الكلس ضمن نسيج الوتر. الأسباب: سبب تراكم الكلس في الكفة المديرة غير معروف، على الرغم من أنه أكثر شيوعاً بين الأشخاص الذين يمارسون الرياضة أو يرفعون أذرعهم بشكل روتيني للأعلى والأسفل في العمل. يمكن أن يصيب التهاب الوتر المكلس أي شخص. تصيب هذه الحالة عادة البالغين الذين تتراوح أعمارهم بين 40 و60 عاماً، والنساء أكثر من الرجال. هناك ارتباط بين ترسبات الكالسيوم في الأوتار والداء السكري، وأيضاً مع اضطرابات الغدة الدرقية. الأعراض: حوالي ثلث المصابين بالتهاب الوتر المكلس لا يعانون من أي أعراض ملحوظة. العرض الأكثر شيوعاً هو الألم المرتبط بالحركة، قد يحدث فجأة أو يشتد تدريجياً ويمكن أن يحد من مجال حركة الكتف. إيلام بجس الوتر المصاب: قد يجعل الألم أيضاً من الصعب عليك النوم ليلاً. التشخيص: سيسألك طبيبك عن أعراضك والقصة المرضية. سيقوم بإجراء فحص سريري للكتف المصاب لمعرفة ما إذا كان نطاق الحركة قد تغير ومدى شدة الألم. سيطلب أشعة سينية بسيطة للكشف عن ترسبات الكلس الكبيرة أو مشاكل أخرى في المفصل. قد تظهر الأشعة البسيطة ترسب الكلس داخل الوتر، وعادة ما يكون على بعد 1.5 إلى 2 سنتيمتر من ارتكاز وتر العضلة فوق الشوك على الحدبة الكبيرة للعضو. تساعد الأمواج فوق الصوتية الألتراساوند طبيبك في تحديد الترسبات الصغيرة التي لا تظهر بالأشعة السينية. تظهر تكلسات في التصوير الطبقي المحوري لكن لا يوصى بها بشكل روتيني. يمكن استخدام التصوير بالرنين المغناطيسي أيضاً، على الرغم من أنه لا يستخدم بشكل عام لتقييم التهاب الوتر المكلس غير المترافق بمشاكل أخرى. العلاج: يمكن علاج معظم الحالات بدون جراحة. بداية سيطلب منك طبيبك تخفيف الألم بالراحة باستخدام الوشاح المعلق للذراع. قد يصف لك مضادات الالتهاب غير الستيروئيدية إنسيتس، والتي يمكن أن تساعد في تقليل الألم والالتهاب. قد تحتاج إلى حقن الكورتيزون الذي يقلل الالتهاب على المدى القصير. يمكن استخدام العلاج بالأمواج الصادمة خارج الجسم. سيستخدم طبيبك جهازا صغيرا لتوجيه صدمات ميكانيكية لكتفك بالقرب من مكان التكلس. هذه الصدمات يمكن أن تحطم الترسبات الكلسية. يمكن للجسم بعد ذلك إعادة امتصاص القطع الصغيرة. يجرى هذا العلاج مرة واحدة في الأسبوع لمدة 3 أسابيع. العلاج بالأمواج فوق الصوتية: سيستخدم طبيبك جهازا لتوجيه أمواج صوتية عالية التوتر إلى الترسبات الكلسية، وعادة ما يكون هذا العلاج غير مؤلم. العلاج بالإبر عن طريق الجلد: سيستخدم طبيبك إبرا لعمل ثقوب صغيرة في جلدك، ستسمح له بإزالة الرواسب الكلسية يدويا. يمكن استخدام الأمواج فوق الصوتية المساعدة في توجيه الإبر إلى الموضع الصحيح. بمجرد أن تبدأ شدة الأعراض بالتراجع، ستعمل مع المعالج الطبيعي لتقوية عضلاتك وزيادة مجال الحركة. العلاج الجراحي: يجب التفكير بالعلاج الجراحي بعد 6 أشهر إذا تفاقمت الأعراض أو فشلت في التحسن بالعلاج المحافظ، أو قبل ذلك إذا تأثرت الحياة اليومية بشكل كبير. سيقوم الجراح بإزالة رواسب الكالسيوم وغسيل المنطقة باستخدام المنظار. إعادة التأهيل بعد الجراحة: ينصح بحماية الكتف وارتداء الوشاح لمدة 4 إلى 6 أسابيع. يمكن إجراء التمارين النواسية لمدة 5 إلى 10 دقائق عدة مرات يوميا خلال الأسابيع القليلة الأولى. يجب أن تتوقع حضور جلسات العلاج الطبيعي لمدة 6 إلى 8 أسابيع. يمكنك أن تكون قادرا على قيادة السيارة عندما تتوقف عن تناول الأدوية المسكنة وتشعر أنه يمكنك التحكم في عجلة القيادة، حوالي أسبوع إلى أسبوعين. في الوظائف المكتبية يمكنك العودة إلى العمل خلال شهر واحد بعد الجراحة، لكن الوظائف التي تتطلب عملا يدويا كبيرا تحتاج إلى 6 إلى 8 أسابيع إجازة من العمل. يمكن التفكير في العودة إلى الرياضات التي لا تسبب أي إجهاد على الكتف خلال الشهر الثاني.
سيتوجب عليك الانتظار 4 أشهر بعد العملية قبل العودة الكاملة للرياضة.